درس النهارده يا شباب هو استجابة لطلبات جات لي كتيرة على آخر فيديو قدمته. كنت بتكلم فيه على سكريبت بيحول أي باراجراف ستايل تمام موجود في الوثيقة اللي هو نتج عن مثلا داتا ميرج إلى ملفات منفصلة. طبعا أنا بكون حاطط باراجراف ستايل قبل ما اشتغل على الداتا ميرج. أنا عندي هنا في الشهادة دي في الباراجراف ستايل اسم الشخص، وعندي كمان باراجراف ستايل رقم الشهادة. إذا في عندي إمكانية إن أنا أصدر الكلام ده إلى ملفات صور جي بي جي، ولكن درس النهارده بقى هنتعلم إزاي نقدر نصدر ملفات الأكروبات الأكثر طلبا، ودي اللي جات لي عليها الرسائل كتير. طيب ده بيتم إزاي؟ تمام، ده بيتم إن إحنا هناخد السكريبت الجديد اللي أنا عملته وهنحطه هنا في السكريبتات ونشتغل بيه، ولكن قبل ما نشتغل عايزين نراجع على الملفات. طيب أنا هنا مثلا ممكن أجيب السهم الأسود وأدوس كليك على شيفت ودبليو تمام، وابتدي أشوف الشهادات فول سكرين. أنا عندي هنا 10 شهادات. هقلب هنا الشهادة، أدي أول واحد، أدي تاني واحد تمام، تالت رابع خامس سادس. نيجي هنا بقى عندنا وقفة في الشهادة السادسة. الشهادة السادسة مكتوبة باسم بنت، ورغم ذلك الشهادة بتخاطبها على أنها ولد، كاتبة على مشاركته، المفروض تكون على مشاركتها. وطبعا احنا عدلنا الموضوع ده في الفوتوشوب ورجعنا تاني صدرنا الفايل. بس ازاي بقى هنغيره داخل انديزاين؟ طبعا ده نتاج اللي هو الداتا ميرج اللي احنا شرحناه في الفيديو السابق. طيب انت دلوقتي عشان تقدر تعمل عملية تخطي للملف ده فمحتاج انك انت تعمل اوفر رايد داخل نفس الصفحة من الماستر. يعني الصورة دي موجودة عندي هنا في ماستر اللي هي الخلفية تمام، في صفحة 6. اوكي، انا محتاج اضغط على كنترول وشيفت في الويندوز او كوماند وشيفت في الماك مع كليك على الصورة. ادي كليك تمام. بعد كده هعمل دبل كليك على الصورة تمام، فهخش على الفريم البني ده واعمل ديليت. شوف اختفت الصورة. وانا محدد الصورة هدوس كنترول ودي في الويندوز او كوماند دي في الماك، او اختار فايل بليس تمام. طيب وانا بحدد الفايل الجديد ما انساش ان انا احط صح قدام ريبليس سيلكتد ايتم عشان يستبدله بالجديد، واضغط هنا على اوبن، وبالتالي بالفعل تم استبداله واصبح على مشاركتها بما قدمته تمام، متمنين لها دوام التقلب والنجاح. طيب طبعا لو انا رحت بقى الى الصفحات الاخيره للشهادات هلاحظ ان هي بتخاطب الاولاد ما عدا الشهاده رقم 6 لان هي فيها اسم بنت. اذا كده المشكله اتحلت. طبعا ما انساش اعمل اعمل فايل سيف، كده انا حفظت الشغل بتاعي. طيب تعال بقى نروح نجيب السكريبت. هنروح نجيب سكريبت من المجلد بتاعه تمام. اخش هنا على المجلد. طبعا السكريبت ده موجود عندك في وصف الفيديو. هناخد هنا كوبي للسكريبت بعد ما نفك الضغط، وتروح للانديزاين وهتتوجه الى سكريبتس. طبعا لو السكريبت دي مش ظاهره عندك هتخش عند ويندو ثم يوتيليتيز ثم سكريبتس تمام، هتظهر عندك هنا. هتروح بقى هنا تطلع فوق عند مجلد اليوزر، هتعمل رايت كليك. لو انت في الويندوز هتختار ريفيل اكسبلورر، لو انت في الماك هتختار ريفيل فايندر. ادي كليك تمام، هيجي لك مجلد. هتعمل دبل كليك ثم تعمل لصق تمام للسكريبت. هو ده سكريبت اسمه export PDF depending on paragraph style selection. طيب هقفل النافذه. طبعا هيظهر عندي هنا. اوكي، لو جيت بقى تشغل السكريبت ده اوكي هيقول لك خطأ، يقول لك حط المشيره عند التكست اللي فيه باراجراف ستايل. طيب هعمل دبل كليك وبعدين هدوس دبل كليك على السكريبت PDF، وبعدين هختار بقى البريسيت. عندي هنا الهاي كواليتي برنت تمام، او عندي البريس كواليتي حسب ما انت حابب تمام. طبعا دي البريسيت الجاهزه اللي جايه مع الادوبي. فانت مثلا هنفترض ان احنا وقت عايزين نطبع على برينتر او نوزع حاجات دي اونلاين بدقه عاليه، فانا هختار هاي كواليتي برنت. وبعدين طبعا هختار مكان المجلد. لو تاخد بالك هنا ظهر كاتب لي اسم الشخص باراجراف ستايل از سيلكتد، يعني ده كان واخد باراجراف ستايل اسم الشخص. طيب اقول له هنا براوس تمام، واحدد مجلد مثلا على سطح المكتب. اوكي، هسميه مثلا هي اسماء الشهادات، واضغط على اوكي. بعد ما احدد ده اضغط على كليك على اوكي، هدوس بقى كليك على اكسبورت. هيبتدي يشتغل معايا يعمل اكسبورت للPDF فايل عن طريق البروجرس بار، ولما ينتهي تمام هيحصل التالي اهو. شوف لما انتهى جاب لي اوتوماتيك الفولدر ووراني الشهادات كلها. ادي مثلا خالد اسماعيل محمود
شوف. وطبعا فيكتور، طبعا في الفيكتور هتكتشف ايه؟ طبعا شوف، طبعا كل ما هو نص فيكتور قابل للتحديد. شايف ازاي؟ ادي مفتاح المسافه عشان نجري شويه. شوف ده نص. وطبعا هتكتشف ان الكيو ار كود كمان اللي احنا عملناه في الفيديو السابق هو بالفعل لما يتحط في الاكروبات بيتصدر فيكتور، يعني كل دي عباره عن شيبس. ادي كنترول وزيرو. تمام. طيب اذا هي دي الطريقه. طيب في نقطة مهمة عايز اقول لكم عليها يا شباب، لو انت حابب تعمل تخصيص للبريسيت ممكن تخش عند قائمة فايل وتختار من عندك هنا اوكي الادوبي بي دي اف بريسيت، واقول له ديفاين. يعني مثلا في مطبعة طلبت مني اوكي ان انا اشتغل بريس كواليتي، تمام، ولكن عايز اتعدل فيها شوية، فانا هقول له هنا نيو جديد، تمام، فهيدخلني على القائمة. فانا هقول له هنا ايه؟ هقول له اديني اوكي البريس كواليتي اللي هي دي، ولكن مثلا بريس كواليتي واسميها من هنا ستاندرد، هقول له بي دي اف اكس 1 اي 2001. تمام. بس كده. قوم ضاغط كليك على ايه؟ بريس كواليتي سبيشال اهو. شوف. واضغط كليك على اوكي. اذا ظهرت في القائمه بريس كواليتي سبيشال. تمام. هي دي. شوف هنا ادي بريس كواليتي نفسها وادي بريس كواليتي سبيشال، وهضغط كليك على done. اذا في الحاله دي لما اجي اشغل سكريبت مره تانية اوكي هلاحظ ايه؟ هلاحظ ان السكريبت بيطلع لي حتى اللي انا ضفتها، يعني حتى البريسيت اللي انا ضفتها بيحطها لي هنا. تمام. طبعا انت ممكن بسهوله انك انت ايه، شوف، انك انت تروح عند قائمه فايل وتقول له ادوب بي دي اف بريسيت وتختار منها ديفاين، وبعدين تمسح او تزود اللي انت عايزه. يعني مثلا اختار ده واقول له ديليت واقول له هنا ايه ار يو شور يس اوكي، وخلاص دن كده انتهى الموضوع. ممكن اقف مثلا عند رقم الشهاده اعمل دبل كليك وهلاحظ ان هي اختفت من البريسيت. تمام. طبعا لما تدوس كانسل بيقول لك كانسل باي يوزر، تمام، وينتهي الموضوع. مثلا عندنا مثال تاني هنا اهو، هروح مثلا الى رقم اللي هو الموظف، عندي هنا في الباراجراف ستايل رقم الموظف. اذا لما افتح سكريبت واخش على الدبل كليك اقدر ايه اقول له اديني مثلا السمولست فايل سايز، اصغر حاجه، عشان دول مثلا ايه هيتعرضوا اونلاين. ادي براوز، هقول له هنا نيو فولدر واكتب او مثلا كروت مع رقم الموظف، وادي اوكي، ثم اكسبورت، وهيبتدي انديزاين عن طريق السكريبت يصدر لي كل الكروت بنفس المواصفات. انا عندي هنا 25 كارت، وبالتالي انديزاين بيصدرهم كلهم. لما انتهى شوف جاب لي كل الكروت. تمام. وده كان شرح ازاي تقدر تصدر اي داتا ميرج انت عامله مسبقا بناء على الباراجراف ستايل، سواء كان اسم شخص او كان رقم. انت ممكن بسهولة تطلع كل الملفات اللي انت عايزها على هيئة ملفات اكروبات وبالجودة اللي انت عايزها.